الوغ بالنسبه لا كونفيرماسيون دي فوا كنكونفيرمي مره واحده مع لو كليون وكنصيفط ليه السلعه، دي فوا كنكونفيرمي جوج ديال المرات مع الكليون عاد كنصيفط ليه ديك الساعه السلعه. اوكي، علاش كديبوندي هاد المساله هادي؟ كديبوندي على حاجه واحده، واش كتخلص الروتور ولا ما كتخلصوش. اوكي، بو امبورط لا استراتيجي ديال الخدمه ديالك، واش كتخلص الروتور ولا ما كتخلصوش. يعني بلا استراتيجي اللي كنت قلت لكم خدام بها واللي نصحتكم بها اللي هي لي ليفرور وامانه، في الحاله ديال لي ليفرور تقريبا ما كنكونش كنخلص الروتور، في الحاله ديال الامانه كنكون كنخلص الروتور. داكور، دونك في الحاله ديال لي ليفرور غادي ندير كونفيرماسيون مره واحده، في الحاله ديال الامانه غادي ندير لا كونفيرماسيون جوج مرات عاد غادي نصيفط له. الوغ بالنسبه لا كونفيرماسيون الاولى كيفاش كتكون؟ دونك كنتصل بالكليون، بيان سور تيكون عندي النيميرو التليفون ديالو، كنتصل بالكليون الو السلام عليكم سي فلان هذا، اي سيدي كي داير سيدي صافا بخير لاباس عليك، كان شي عيد ولا شي مناسبه ولا هذا كنباركوا ليه بيان سور، تنقول ليه سي فلان معاك لا سوسيتي اي شوبي ستور، ميم سي انت ما عندكش سوسيتي مي تو تو بريزونت او طون كو سوسيتي. اوكي، دونك تقول ليه معاك لا سوسيتي اي شوبي ستور، كنتي طلبتي من عندنا واحد لو برودوي اكس، دونك في الحاله ديالنا واحد السنطه ديال الظهر. اوكي، دونك معاك لا سوسيتي اي شوبي ستور، كنتي طلبتي من عندنا واحد السنطه ديال الظهر ياك السي فلان. اييه، دونك كنتصل بك دابا باش تعطيني العنوان بالضبط فين بغيتيني نصيفط لك لا كوموند. اوكي، دونك هذه مساله مهمه، دونك ما كنقولش ليه واش بغيتيني نصيفط لك لا كوموند، واش كتاكد لا كوموند ديالك ولا شي حاجه بحال هكا، كنقول ليه عطيني العنوان فين بغيتيني نصيفط لك لا كوموند. يعني راه ماشي باسكو في لو كان الاول الا قلت ليه هذيك الهضره ديال واش بغيتي توصل بلا كوموند ديالك ولا واش كتاكد الطلب ديالك، ديك الساعات كان بحال الا كنقول ليه دون مانيير انديريكت باللي راه عندك لا بوسيبيليتي انك تانولي لا كوموند ديالك. اوكي، سو في هذه الحاله هذه بيان سور بلي غادي نحصل على دي ريزولتا هابطين، ماشي ما غادي نكونفيرمي والو، مي غادي نحصل على دي ريزولتا هابطين. اوكي، باغ كونطخ الا قلت ليه اعطيني العنوان فين بغيتي توصل بلا كوموند ديالك، هنايا عندي دي شونس كثر انه يكونفيرمي معايا. بيان سور ما غاديش نحصل على 100% ديال لي كونفيرماسيون هذه، ما عمرها غادي تكون، مي فاش كنهضروا على اون كومباريزون هاد لا استراتيجي هذه كتجيب دي ريزولتا احسن. اوكي، دونك كتعطيني العنوان بالضبط فين بغيتيني نصيفط لك الطلب ديالك، فين بغيتيني نصيفط لك لا كوموند ديالك. دونك في هذه الحاله هذه كاين جوج ديال الحوايج. الحاله الاولى هي انه غادي ياكسبتي هكا ويعطيك العنوان ديالو. الحاله الثانيه غادي يبدا كيطرح عليك دي كيسيون ا بروبو دو برودوي. داكور، دونك يقدر يكون هو غير شاف لو برودوي ما عرفش بالضبط ليش كيصلح، ولا بو امبورط يكونوا مازالين عنده دي كيسيون ا بروبو دو برودوي، غادي يبدا كيطرح عليك هاد لي كيسيون هادو افون دو بروندر ديك لا ديسيزيون ديال واش يشري لو برودوي ولا لا. سو في الحاله فاش يبدا كيطرح عليك دي كيسيون على لو برودوي، خصك تكون ضابط لو برودوي ا 100%. داكشي علاش قلت لكم اول حاجه خصكم ديروها هي انكم تعرفوا لي كاركتيرستيك كاملين ديال لو برودوي، تكونوا عارفينو دو ا ا زد ليش كيصلح. داكور، باسكو فاش يكون تيسولك هو على لو برودوي ما خصكش تبوغي. داكور، يعني ماشي هو يسولك على شي حاجه وتبلوكا، يعني جو سي با انا واش هاد لو برودوي هادي واش كيصلح لهاد الحاجه هادي، غتبقى عليه لا لا يقدر يديرها، لا يقدر يصلح، لا بيان سور كو ما غاديش يقدر يثيق فيك لو كليون، انت باين بلي راك ما ضابطش هاد الشهاده ديالك، راك باين بحال الا راك غير كتكذب عليه ولا جو سي با. خصك تكون تهضر تايق في راسك وما تبوغيش، يعني اون فوا يسولك صافي راه عندك لا ريبونس ديال اي سؤال ابروبو دو برودوي. داكور، دونك فاش كتسالي هاد ليطاب هادي هنا كاين جوج ديال الحوايج، يا اما كي اكسبتي يا اما كيرفض. اوكا او رفض هادي شي حاجه اللي عاديه، باسكو قلنا بلي كاين واحد البورسونتاج ديال لي كوموند اللي غادي يكونوا نون كونفيرمي. اوكا او اكسبتا وعطاك لادريس فين بغيت توصل هاد لا كوموند هادي ديالو، دونك ديك الساعات كتكونفيرمي معاه جوج ديال الحوايج، الداله ديال ليفريزون والثمن. اوكي، دونك كتقول ليه الوغ بالنسبه للثمن كيف ما كنتي شتي في لو سيت ويب ديالنا، الثمن ديال لو برودوي راه 200 درهم، وراه غادي يوصلك لو برودوي باغ اكزومبل من هنا 24 ساعه، غادي يوصلك لو برودوي غدا ان شاء الله بحال هكا، اوكا او كان لو ليفرور هو اللي غادي يوصلها. داكور، بالنسبه لو كا ديال الامانه كنت درت واحد القضيه في الاد كوبي وكنت قلت لكم غادي نشرحها لكم من بعد، كنت درت توصيل مجاني للمدن الكبرى. علاش هاد المساله هادي؟ انا عندي ان برودوي اللي كنبيعو ب 200 درهم. داكور، الا كان
الا كان لي فخي د ليفريزون 20 درهم 25 درهم ماشي مشكل ديك الساعات وما عنديش الروتور ماشي مشكل ديك الساعات. دونك هانيا نبيع ب 200 درهم ليفريزون غراتويت راني رابح. لا سول كونديسيون سي كو يكون عندي ان طو د ليفريزون لي سوبيريور ا 50% كيف ما كنت قلت لكم. اوكي ولكن بالنسبه للامانه هاد القضيه دي ما مسلكانيش. علاش؟ لحقاش انا كنخلص 58 درهم وكنخلص حتى الروتور. اوكي سو في الحاله ديال الامانه يعني لي فيل اللي غادي نصيفط لهم في امانه غادي نزيد عليهم واحد 20 درهم. اوكي مينيموم غادي تزيد عليهم واحد 20 درهم وما تقبلش بشي طو د ليفريزون قل من 75%. اوكي هاد المساله هادي غادي نديتايوها اكثر في المحور ديال البرودكت مانجمنت. مي خلي في دماغك هاد الارقام هادو. في امانه مينيموم زيد واحد 20 درهم ولو طو د ليفريزون خصو يكون عندك 75% مينيموم. بالنسبه للليفرور ماشي مشكل 50% ولو بري بيان سور يكون ما بين 20 و 30 درهم كيف ما قلنا في الشروط ديال الخدمه مع الليفرور. دونك مور ما كتكونفيرمي معاه الديلي. الوغ بالنسبه للديلي ديال الامانه جينيرالمون كياخذوا لي غروند فيل 24 ساعه. بالنسبه لي فيل اللي شويه بعاد كياخذوا حتى ل 72 ساعه تقريبا. دي فوا كتقدر تكون اكثر كيطرا لهم شي مشكل ولا هذا كتكون اكثر مي جينيرالمون 72 ساعه. اوكي دونك 3 جور اوفرابل. دونك مور ما كتكونفيرمي مع لو كليون لو ليفرور كتحط ليه لي كوموند ديريكتومون اللي تكونفيرمو مره واحده. بالنسبه للناس ديال الامانه قلنا خصنا نديرو اون دوزيام كونفيرماسيون. هذيك لا دوزيام كونفيرماسيون شنو لوبجيكتيف ديالها؟ غير باش نعرف واش هذاك السيد راه انتريسي بلو برودوي ولا راه غير غادي نصيفط ليه لو برودوي غادي يطفي عليا التليفون ولا هذا. باسكو يقدر هو يكون كونفيرما معاك حيتاش ما بغاش يتحرج قدامك ولا هذا اون فوا قطع بلوكا لو نيميرو التليفون ديالك. اوكي بلوكا ولا بو امبورط شنو دار ولا ما يبقاش باغي يجاوبك ولا شي حاجه بحال هكا. سو لا كونفيرماسيون الثانيه شنو كندير؟ كنعاود نعيط ليه في التالي ديال النهار. باغ اكزومبل انا غدا غادي نصيفط لي برودوي في امانه. غادي نعيط ليه اليوم باغ اكزومبل هما التوالى. غادي نعيط ليه باغ اكزومبل مع 6 ديال العشيه الا عندك بنات كيديروا لا كونفيرماسيون ولا غادي تعيط ليه مع ديك 7 ونص 8 ديال العشيه الا كنتي انت كدير لا كونفيرماسيون راسك. سو غادي تتصل بيه غادي تقول ليه السلام عليكم سي فلان صافا بخير. الوغ اتصلت بيك باش نقول لك بلي راني صيفط لك لا كوموند ديالك اليوم وراه غادي توصلك ان شاء الله من هنا 3 ايام 4 ايام غادي تكون عندك. اوكي دونك ميم سي انا مازال ما صيفطتش ليه لا كوموند ميم سي لا كوموند راه مازال عندي انا راه هو حتى الغدا عاد غادي نصيفط ليه لا كوموند. مي كندير هذيك لابيل تليفونيك باش نعرف واش بلوكا النمره ديالي واش مازال انتريسي بلو برودوي. الطريقه باش كيهضر معايا كيف ما كنقولوا كتقلقلو كتشوفوا واش راه فريمون غادي يشد لو برودوي فاش غادي تصيفطوا ليه او لا غير غادي يحمقك وصافي. اوكي دونك باش الا لقيتي شي نيميرو ديالك مبلوكي ولا ما كيجاوبش ولا هذا ما كاينلاش تصيفط لو برودوي لو لوندوما كون متاكد بلي راك غادي تخلص ديك 58 درهم وغادي تضيع فيها. اوكي دونك هذه هي لا استراتيجي اللي كنتبعو. لا كونفيرماسيون كتقدر دار مره واحده او جوج المرات وهاد المساله هذه كديبوندي على واش غتخلص الروتور ولا ما غاديش تخلص بو امبورط لا استراتيجي ديال الخدمه ديالك. اوكي الوغ احسن وقيته ديال لا كونفيرماسيون ديال لي كوموند مع لي كليون هي جينيرالمون ما بين 6 و 8 ديال الليل. اوكي فهاد الوقيته هادي تيكونوا الاغلبيه ديال الناس خرجوا من الخدمه يعني اما كتلقاوهم جالسين في شي قهوه ولا كتلقاوهم جالسين في الدار ولا هذا. دونك ديك الساعات حتى لو طو د ريبونس ديال لي زابيل كيكون طالع. لو طو د كونفيرماسيون بيان سور تيكون طالع على اي وقيته اخرى في وسط النهار باسكو في وسط النهار كتلقى الناس يا اما خدامين ولا قاريين ولا بو امبورط لاكتيفيتي اللي كيديروا. اوكي ولكن هاد القضيه هادي ديال لا كونفيرماسيون ما بين 6 و 8 د الليل ما يمكن لك ديرها الا كنتي خدام نتايا راسك انت كدير لا كونفيرماسيون باسكو اون فوا غادي دير الكول سنتر ما غاديش يمكن لك دير هاد القضيه هادي. اون فوا غادي تجي باغ اكزومبل البنات اللي غادي يديروا لك لا كونفيرماسيون وتقاد التيم ما غاديش يمكن لك دير هاد المساله هادي. علاش؟ باسكو انت كيولي عندك واحد العدد كبير ديال لي كوموند كيف ما يمكنش هاد العدد الكبير ديال لي كوموند تريتيهم في ساعتين ما بين 6 و 8. سينون بور سو فير غادي خصك واحد العدد كبير ديال البنات باش يتخاتاو لك واحد العدد صغير ديال لي كوموند. الوغ كو غادي خصني انني نماناجي واحد التيم اللي هي كبيره ونخلص اكثر باش نطلع لو طو د كونفيرماسيون بواحد شويه يعني
يعني ماشي شي سوليوشن اوبتيمال دو بوين دو فيو كو. داكور، يعني راني خاسر. الحاجه الثانيه سي كو نتايا عندك واحد البيرسونيل، الناس اللي خدامين يعني ما غاديش يمكن لك تخدمهم حتى ل 8 د الليل ولا هذا. الناس كتلقى عندهم حياه شخصيه وهذا، ما غاديش يمكن لك تبقى شادهم حتى ل 8 ونص ولا 8 ديال الليل. اوكي، سو جينيرالمون لوغير ديال لا كونفيرماسيون في الحاله ديال التيم تيكون ما بين 10 حتى 6 د العشيه. اوكي، الوغ هذه لا ميثود ديال الخدمه. اوكي، شنو غادي دير انت او طون كو ديبيوتون؟ ها حنايا جبنا لي كوموند في فيسبوك. اوكي، ها حنايا جبنا لي كوموند ديالنا في فيسبوك. وصلتنا 14 18 20 كوموند على داك لو برودوي. شنو غادي نديرو ديك الساعات؟ هما عندي لي كوموند بين يديا. شنو غادي نديرو؟ شنو غادي دير ديك الساعات؟ غادي تكونفيرمي مع لي كليون كونفيرماسيون عاديه. اوكي، باش غادي تشوف ديك الساعات لو طو دو كونفيرماسيون شحال عندك. دير كونفيرماسيون عاديه مره واحده باش تعرف لو طو دو كونفيرماسيون شحال عندك. الا كان عندك لو طو دو كونفيرماسيون فوق 50%، ديك الساعات راك كتعرف كيف ما قلنا راه التيست الثاني ديال لو برودوي غادي نكونوا نجحنا فيه. سو ديك الساعات شنو غادي دير؟ غادي تشري واحد لا كونتيتي صغيره من داك لو برودوي. خذ واحد 10 ديال البياسات، ولا يعني الا كان عندك ان برودوي اللي يساوي 50 درهم في الجمله ولا 60 درهم في الجمله، غادي تشري واحد 600 ولا 650 درهم ديال السلعه. دونك ماشي شي حاجه اللي لو ريسك ديالها طالع. دونك راه ميم سي دوزت لو برودوي من هاد لي دو تيست، ولكن مازال ماشي سيور 100% باش نمشي نشري 5000 درهم د السلعه ولا 4000 درهم د السلعه ولا. اوكي، باسكو لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نمينيميزيو لو ريسك. سو كنمشي كنشري واحد لا كونتيتي صغيره، وهادوك لي كوموند اللي كونفيرمي فاش نشد السلعه عندي غادي ندير اون دوزيام كونفيرماسيون ديال امانه، لا استراتيجي ديال امانه. باسكو في الاول ما تخدمش مع دي ليفرور، باسكو باش تصيفط السلعه لليفرور خص كل ليفرور تصيفط ليه 10 ديال البياسات 8 ديال البياسات. اوكي، ميمكنش كل ليفرور تصيفط ليه بياسه وحده، سي با بوسيبل. دونك غادي تجيب عندك واحد ستوك ديال 10 ديال البياسات، كيف ما قلت لك 12 بياسه بو امبورط، وغادي دير لا كونفيرماسيون اون دوزيام فوا. دونك لي كوموند اللي جاو كسا سوا غروند فيل ولا بتيت فيل كاملين غادي تقول لهم بلي راه غادي تصيفط لهم في امانه، وغادي دير معاهم لا كونفيرماسيون لا دوزيام فوا. عندي لي برودوي ديالي غادي ندير معاهم لا كونفيرماسيون اليوم بالليل الثانيه. دونك غادي نقول لهم بلي راني صيفط لكم لو برودوي باش نشوف لا رياكسيون ديالهم، ولو لوندومان عاد غادي تمشي تصيفط لو برودوي ديالك باغ امانه. اوكي، اون فوا غادي تصيفط لو برودوي ديالك باغ امانه، لو طو دو كونفيرماسيون كيف ما قلت لك خصو يكون عندك واحد 75%. والحاجه المهمه هي انك تكون كتجينيري واحد الربح. دونك فاش غادي تجي دير الكالكول ديالك غادي تلقى باغ اكزومبل بلي هذا لو برودوي هذا راه كيدخل لك واحد 150 200 250 درهم نت بروفيت في النهار. اوكي، يعني بهاد لا استراتيجي هذه باش راك خدام ديال لونفوا ديال لي برودوي فايا امانه، راك كتدخل واحد 250 200 درهم نت بروفيت في النهار. سو اون فوا نكون متاكد ان لو برودوي راه خدام مزيان، لي كليون عجبهم لو برودوي و كي جينيري ليا واحد البروفيت بوزيتيف في ديال الفلوس بيان سور، ديك الساعات شنو كندير سكيلين. دونك ديك الساعات خصني ندوز ليطاب ديال السكيلين، خصني نقز من ديك 250 300 درهم نت بروفيت في النهار نطلعها ل 1000 درهم 1500 2000 حتى 3000 درهم و فواغ ميم بلوس كاع. اوكي، سو لي ديتاي ديال السكيلين غادي نشرحوهم في داير واحد المحور خاص بالسكيلين. يعني اون فوا كنعرف بلي لو برودوي راه خدام، يعني قبلوه لي كليون، عجب لي كليون. دونك اون فوا كنعرف لو برودوي بلي راه خدام، لي كليون عجبهم داك لو برودوي وكي جينيري ليا واحد لو نيت بروفيت كل نهار، ديك الساعات خصني ندوز للسكيلين. اوكي، ما يمكنليش نبقى غادي بهذا لو ريتم هذا. هذه مساله مهمه. تقدر تقول لي يا سيدي انا ما بغيتش انا 1000 درهم في النهار 1500 درهم في النهار، بغيت انا نبقى غادي غير بشويه عليا ونبقى كندخل غير 250 درهم في النهار بلا ما نطلع الريتم بزاف. يعني اوليو باش ندخل 1000 درهم في النهار غادي ندخل 250 درهم في النهار، جو سي با لمده 4 ايام. سي دو باغي او ميم، ولكن سي با لا ميم شوز اون رياليتي، سي با لا ميم شوز. علاش؟ لحقاش فاش كطيح في شي برودوي اللي خدام ما تنساش بلي راه معاك دي كونكورون، كاين ناس اخرين كيديروا الكاشون ديليفري وكيتجسسوا على الحملات الاعلانيه بالطريقه اللي كنت وريتكم ديال الكيوردز. سو فاش كيعرفوا شي برودوي راه خدام
وكيجيب نتائج والناس كيطلبوه من خلال لي كومونتير اتسيتيرا، غادي يمشيو حتى هما يديروا لا ميم شوز، غادي يبيعوا. بويسك نتايا اوطون كو ديبيوتون راك كتخدم غير غير في ان برودوي اللي ديسپونيبل في لو مارشي لوكال. يعني ما غاديش تجيهم صعيبه باش يمشيو يديبلاصاو لكازا ويقلبوا على لو فورنيسور وينافسوك في السوق. غير هاد المساله هادي ما يمكنش يديروها في واحد المده ديال 3 ايام 4 ايام. اوكي، علاش؟ لحقاش الاغلبيه ديال الناس اللي خدامين في الكاشون ديليفري كيتعاملوا مع الناس ديال التليجرام. سو لا كونديسيون اللي كنت قلت لكم هي انكم تخدموا على دي برودوي اللي ما كاينينش في التليجرام. سو الا بغى نفسك خصو يديبلاصا يبروغرامي واحد الفواياج لكازا ويمشي ويقلب على لو برودوي ويشوف تشوف واش يلقاه من عند لو فورنيسور فين لقيتيه نتايا داكور. ولكن كيف ما كان الحال اون فوا طيح على برودوي خدام خصك تحرقو، كيف ما كنقولوا خصك تحرقو. اي واحد انتريسي بداك لو برودوي خصك تبيع ليه، باش فاش يجيو لي كونكورون باغ اكزومبل سوبوزون من هنا شهر ونص عاد لقاو عاد عرفوك باللي داك عاد عرفوا باللي داك لو برودوي راه خدام مزيان وعاد لقاو لو فورنيسور ديالو ويجيو يبغيو يديروا لا ميم شوز، غادي يلقاك نتايا راك دخلتي فلوس صحيحه بعدا من داك لو برودوي ولا كازي توتاليتي ديال لي زانتريسي بداك لو برودوي راك بعتي ليهم نتايا هذاك لو برودوي. اوكي دونك فاش كطيح على ان برودوي وينين ما خصكش تبقى غادي بريتم طايح. فاش طيح على ان برودوي وينين عرف باللي راه هذاك النت بروفيت، خلي عليك ديك العقليه ديال لي سالاري. اوكي سالاري كيدخل عنده نفس المونطون كيدخلو كل شهر، راه مضمون 100% باللي في التالي ديال الشهر غادي يدخلو 8000 درهم ولا 10000 درهم من الكونط بونكير ديالو. الوغ كو فاش كنهضروا على لونتربرونيا كنهضروا على دي برودوي بحال هادو، الا كتدخل 200 درهم نت بروفيت في النهار من هذا البرودوي هذا راه صافي با دير بلي انه من هنا شهرين غادي تبقى كتدخل 200 درهم. لا، سو فاش تدخل 200 درهم خصك تطلعها ل 1000 1500 2000 درهم باش تحرق السوق وتمشي تخدم على برودوي واحد اخر. هذا هو البرانسيب وهادشي اللي غادي نشرحو في السكيلين. حاجه اخرى اللي بغيت نوريكم هي تراكين ديال لي كوموند ديالكم ديال الامانه. سو الورقه ديال الامانه اللي كنت هضرت لكم عليها هي هذه، دونك تتكون على هذا الشكل هذا، وهنايا الفوق تيكون فيها واحد الكود. هذا الكود هذا هو اللي كتدخلوه في لو سيت ويب ديال الامانه. دونك يسوفي باش كتدخل لجوجل كدير امانه راك كتلقى واحد لابارتي ديال التراكين باش كدير التراكين للكوليه ديالك. اون فوا كتدخل هذا لو كود هذا كيعطيك الكوليه ديالك ستاتيو ديالها، باش اون فوا كتوصل لا فيل فين كاين لو كليون ديالك كتصل به باش يمشي يجيب لا كوموند ديالو او كا او كان في مدينه صغيره، او لا كتعرف فوقاش غادي يوصلها ليه لو ليفرور او كا او كان في مدينه كبيره. اوكي دونك هادشي هذا اللي كاين وتبارك الله عليكم.